فيما يخص بحال إجابة لسان النائب سعد الطويل، إجابة على المداخلات اللي كانت فيما يخص برنامج الأعمال، وكما صرحنا حنا من قبل بأن هذا البرنامج اللي صعب على الإنجاز ديالو أطر منتخبين ديال الجامعة بشراكة طبعا مع أساتذة جامعيين والأستاذ اللي ليه، وكان شراكة وكان متطوعين، وهذا الشخص اللي قام بهذا الشكاية هذا كان البلاد الاول بانه متطوع. ما عرفناش لان كان هو اللي جاب هو الاستاذ الجامعي، ما عرفناش شنو كان الاتفاق اللي بيناتهم، ولكن حنا كجماعة ما عملنا حتى شي صفقة، لان دابا كاينه الشفافية. باش دير الصفقة راه كاينه منصة ديال الصفقات خاصك تحط فيها، راه ما يمكنش غادي نجي وغادي نخلص واحد السيد بلا صفقة بلا بونكوم ولا حتى شي حاجة، وكلشي يكون معروف. حنا كنزيد ناكد بان اتفاقية الشراكة اللي عندنا مع كليه الحقوق ومؤخرا الادب والعلوم ومؤخرا كليه الادب، هاد الناس الاساتذة هادو اللي بداو الرغبة ديالهم باش يتعاونوا معنا ومع الاطر ديال الجامعة والتخيل. اذا كانت شي حاجة مع داك السيد، انا بحال اللي سمعتي راه جاوب السيد النائب ديالي، وكذلك انا ملي توصلت ديك الشكايات انا اول مرة كنتفاجئ بها، ويمكن يكون عندنا لقاء معاه باش يكون التوضيح، عرفوا واش كاين شي التباس تما.